عليكم. اليوم رانا في المدينة الجديدة نتاع علي منجلي، وسوف نذهب للتعرف على هذا المول الجديد ياس مول، هذا اللي رانا نشوفو فيه هنا. نروح نشوف اذا هذا المركز التجاري الجديد. Parking هنايا، parking من هذا المدخل، هنا المدخل تاعو. نروح نقاريو في ال parking اللي هو جاي ماهوش بعيد على المول الثاني، كان مول تاع ريتاج مول كذلك ماهوش بعيد عليه. نروح نشوفو نروح نزيد نشوفو المول الثاني. لأن هذا هو المول هنا. دوك ندخلو هبلني هبلني هبلني. عندكم centre commercial هاك؟ نعم. C'est plus beau هذا في l'Algérie كاع. تصميم صغير bon ماشي كبير بزاف، c'est pas le plus grand mais plus beau. تاع التصميم c'est روعه. L'agencement تاع les escaliers وكاع parfait. هذا عندي واحد شهرين ولا 3 شهور اللي فتح. بالضبط في نوفمبر. ايه à peu près حضرت له. Parce que انا ما شاء الله جات تريقل. لا و la terrasse هذيك مازالت ما فتحتش ورا اللي يتحل. Mais ما شاء الله كي تشوف les étages تشوف l'agencement تاع هادو les escalators مخدومين bien la façon كيفاش مكروازيين حاجة روعه.